السلام عليكم خاوتي، نحكي لكم هذه. البارح كنت مريح في البحر، كنت مريح فوق les rochers، ومن بعد حتى نشوف واحد زوج يتضربوا، من ناحية les tricots تاعهم يتضربوا، تخلطت العياط الدنيا، هبط نجري ما عرفتهمش من البعيد. ومن بعد كي لحقت ليهم لقيتهم ديدين كلاش مع يوبي، تخلطت. ومن بعد قلت له ديدين كلاش واش كاين؟ احبس احبس احبس، واش كاين؟ ديدين كلاش قال لي شوف الفا، انا نقادرك ونحبك، ما تدخلش روحك. ضربته بكف هكذا، قلت له ما نحبش تهضر معايا الفا، لا تهضر مع الفا هكذا. قلت له الفا ما يحبش كي يهضر معاه هكذا. قلت له يا اخي تعرفني ديدين، قال لي اسمح لي الفا. ومن بعد يوبي نخلع بقى غير يخزن. قلت له انت واش كاين، واش كاين بينك وبين ديدين كلاش؟ ومن بعد ديدين كلاش قال لي هاو غنى لي وجبد لي العائله، رحت ليه طحت عليه بالسقله. يوبي هذاك قال لك تضرب هكذا، زرقته. قلت له علاه راكم تضربوا وديروا في سميرو منا؟ قلت له déjà راكم ديرونجيتوني، malgré نعرفكم، malgré ديدين كلاش حبيبي وانت يوبي اليوم عرفتك، بصح ما تزيدش تغلط مع ديدين كلاش. même ديدين كلاش دوك زيد طحت عليه بالسقله، قلت له مش تغلط معاه. ومن بعد سلكت بيناتهم خاوتي، قلت لهم يا سلموا على ريسان بعضاكم، عنقتهم هكذا خاوتي، سلموا على ريسان بعضهم. يوبي سلم على ديدين كلاش، ديدين كلاش سلم على يوبي، ودرت معاهم سيلفي. قالوا لي والله غير تصور معنا يا الفا، تصور معنا. l'essentiel هاني بارطاجيت التصويره، هاني مصور مع يوبي وديدين كلاش كي سلكت بيناتهم في البحر، عنقتهم هكذا وراني مصور معاهم خاوتي، يعني بارطاجيتها في الانستغرام. هيا السلام عليكم خاوتي. شوفوا خاوتي هم الخدامين تاعي يخدموا، ربي يعاونهم، ربي يعاونهم ان شاء الله. اليوم يا خاوتي ما حبش يجوز الوقت، اليوم الخميس كدا راهي 2:30، مازالت ساعة ونص باش تلحق 4. معليش courage برك خاوتي. غدوة الجمعة والسبت ال week-end ديالي. bon بالجمعة راني رايح لالمان، وبالخميس راني رايح la Suisse، نجوز ال week-end في الالمان بالجمعة، وبالسبت نجوزو في la Suisse، وبالحد ان شاء الله ندخل.